مرحبا بكم في الصفحة الرسمية النجم الشعبي. واخا واخا. مواجهة ثلاثية رائعة مشاهدينا كتعيشوها معنا برنامج النجم الشعبي في هذا ال prime هذا، ما بين سلمى سكيكرة، رقية أحمد، وغزلان الإدريسي. تصفيقات حارة اللي معكم. متعتونا بهذه الأغنية هذه، بهذا الكشكول الغنائي، ما شاء الله عليكم. وجميل أيضا أنه في برنامج النجم الشعبي كاع تبارك الله الفنانات اللي كيدوز معنا منورينا بالقفطان المغربي، ما كاين غير القفطان المغربي. ما شاء الله ما شاء الله عليهم. الآن تمت المواجهة الثلاثية، وكل واحدة فيهم حاولت تعطي كل ما عندها باش تقنع لجنة التحكيم وتحصد أكبر عدد من النقاط. إذا الآن مشاهدينا غادي نتعرفوا جميع على نتائج التصويت. أول صوت نسائي غيمر معنا في هذه المواجهة الثلاثية هي سلمى سكيكرة، غزلان إدريسي. هنيئا غزلان ادريسي، سلمى سكيكرة، رقية احمد. للاسف ما كتكملش معنا رحله برنامج النجم الشعبي، ولكن كنصفقوا عليها بحراره عفاكم. رقية احمد اللي تالقات في النجم الشعبي وادات اداء جيد، وكان فارق قليل في النقاط بيناتهم. هنيئا لك سلمى سكيكرة، غزلان الادريسي، تصفيقات حراره اليوم عفاكم. مبروك عليكم التاهل، ونسبقوا بحراره على رقية احمد. رقية احمد اللي تلقات برنامج النجم الشعبي. رقية، كيف جاتك التجربه في هذا البرنامج هذا؟ اولا لي الشرف انني كنوقف قدام لجنه كبيره، عمالقه الفن الشعبي. هذا بحد ذاته انه شرف كبير ليا، وشرف كبير ليا نوقف قدام السي رشيد العلالي. وكنبغي نشكر الجمهور، كنبغي نشكر الفرقه الموسيقيه، كنبغي نشكر ال coach سي طارق، كنبغي نقول les candidats كاملين الله يكمل عليكم بالخير، وان شاء الله بالتوفيق لكم ومسيره موفقه ان شاء الله. شكرا رقية احمد، كنتمنى لك مسار موفق ان شاء الله ومازال تعطي في مسارك الفني. تحيه لك.